حنا حضرنا بما فيه الكفايه، غنحاولوا نتبعوا التعليمات ديال المدرب لتحقيق نتيجة ايجابية ان شاء الله. حنا كنحضروا في اجواء، التحضيرات كدوز في اجواء ايجابيه، الكل متحمس، عارفين المقابلة غتكون صعيبه. حنا هنايا كنحملوا القميص الوطني، كلشي غادي يعطي ال maximum اللي في جهدو باش نفرحوا الشعب المغربي ان شاء الله. فبالفعل اي مسابقة بحال هاد المسابقة كتكون هي حافز. حنا كنخدموا كمجموعة، وان شاء الله الهدف ديالنا هو اللقب ان شاء الله، اكثر ما هو الفردي. فبالفعل هذه البطولة هي تحت الأنظار جميع المتتبعين كرة القدم، فاحنا كنخدموا صباح وعشية باش نظهروا بمستوى أحسن، ولما لا اللعب في المنتخب الوطني الأول إن شاء الله.